السلام عليكم. مرحبا سي صبري. مرحبا ازيك في الانتريور نتاع ام جي 6. فوالا احنا توا برشا عباد راهم يتسالوا يقولوا شو يعمل سي صبري هون. انا حبيت نقول اللي هو عنده اكسبيريونس كبيره مع الماركات الانجليزيه. مش غلط هكا ولا؟ اي وهذاك علاش حبيت كي نجربوا الام جي 6 اللي هي عند دي بريتونسيون دو بيوشي في وسطك العالم نتاع الانجليز رغم اللي هي من عند سايك. صحيح. ليستوار دو لا مارك انجليز ام جي معناتها ما تنجمش تخدم الكهرباء من غير ما ترجع تشوف شو عملت في ليستوار نتاعها وشنو الدي ان نتاعها وعلى شنو متسميه وشنو لي كود دو ديزاين نتاعها اكسيتيرا. هذا تري امبورطون. سا تو بيرمي دو تو بروجيتي وتعمل دو نوفو موديل سور اون لوجيك معناتها اللي هي مبنيه خاطر التاريخ مهم برشا ناس توا يمشيو يفركسوا على تاريخهم معناها. صحيح. فوالا نجم تو في الكوميونيكاسيون يحكيو برشا هاو تاريخ هاو واحد عمل 100 سنه هاو 200 سنه كنهار بيجو كل واحد يحكي معناها بك التواريخ نتاعو. كل واحد عنده الحق باش يتفوخر بالتاريخ نتاعو كل باش نرجعوا للتاريخ باش نلقاو زاد فما حاجات خايبين. فما حاجات خايبين. مي بون يا الانسان تاريخه فيه الباهي وفيه الخايب. بيان سور. والاحسن هو انه يحسن تاريخه. صحيح. وهو ام جي هذاك علاش هي تعديت عند سايك عام 2005 بعد ما تعديت بمشاكل كبار. فهمت؟ سايك كوميم قعد مده باش ينجم يعاود يبني معناها التاريخ هذا الكل. بيان سور ما صارتش في وقت قصير الحكايه. قبلها شويه وقت كنا نحكيو على 15 سنه لكن كوميم نجم روحه. صحيح. لانه دونك الكهرباء ظهرت لك عندها ما تقول في روحك في التاريخ الانجليزي. والله شو في التاريخ الانجليزي بتاتخ مش برشا فما كيلكو رابيل وكل ما ماهوش برشا. باغ كونتخ انا باهت في الكونفور بارابور دي جون دو 18 بوس. انا نمشيو توا من قبليك فما دي دودان فما حفر معناتها كوميم كونفورتابل. ما عرفتش انت طونك باساجي شنو تحس. معناتها ماهيش يابسه معناتها. عندك ما خاطر تنجم تلعب على بوكو بارامتر في الحكايه هذه. عندك تران اريير بالتبرا هذه حاجه باهيه. فوالا ولا يجري بينا توا على سبورتي. تعطيك اللي هي تنجم تجري. اي اون فيت حاجه امبورطونت برشا الرياكتيفيتي نتاع البواط. ما حكيناش عليها. سي اون بواط دوبل امبراياج 7 رابور تري رياكتيف الحق. ستادير في لي باليت توا تحب تسوقها اون مود افيك باليت فولو مود سبورتيف دونك تجاوب بالحق معناتها رياكتيف على الاخر. انا حطيت مود سبور. ما حطيت مود سبور ولات حمراء معناتها رد بالك انك تعديتي المود سبور. تعديت المود سبور وليت نتكلم كيفك معناتها. اي ما تو بار اكزومبل انت جربت شويه جاكوار على شويه جو في الانجليز جو بريتيش سو بريتيش وريت موديلات مختلفين. صحيح. هاني قلت لك نحس في روحي اقرب بونتر كيومي اون الموند كاين انجليز. معناتها الحق هذا الريسونتي نتاعي. هذاك هو المطلوب. الريسونتي نتاعي فوالا اقرب للموند في السخانه اون انجليز. معناتها الانسبيراسيون تحس دو مارك ماشيه في ليكول الموند. فهمت؟ خاطر هو الحقيقه الانجليز في الفيابيليتي ما كانوش في المواد. اي ما احنا تو نحكيو على الانسبيراسيون جينيرال على ايكول نتاع ديزاين نتاع فما كيلكو رابيل كيما قلت انت قبليك الكونتور فما شويه في الديزاين شويه الكوير هنا فما شويه الكوير اللي في تابلو دو بور سي اون سبيسياليتي انجليز بلوز او موان مي غروسو مودو 90% ايكول المون. خاطر حبوا حاجه كي بالك يزيد الجور دون لو طون. وي خاطر ما تنساش مهم برشا انه الكهرباء حتى كي تقدام تقعد عندها ما تقول في روحها. صحيح مي اون ميم طون زاد ما فماش كان فيابيليتي الجور دون لو طون سينو كانوا ينجموا يمشيو ليكول الجابونيز باغ اكزومبل. اي صحيح مي هما تحس معناتها متاثرين اكثر
les Européens. Les Européens pour ne pas dire les Allemands. Voilà. بالذات معناها. Exactement. خاطر هما الانجليز بيدهم ولاو متاثرين بالالمان. باسكو لي مارك الكل. براتيكمون العالم الكل تاثر يا تيلمون دو مارك المون دو برودوي اللي معناتها ما كل واحد يقعد عنده سيناتور نتاعو. الحاجه زاد تويك بالنسبه للموتوريزاسيون اللي جبتها على الجابوني. هنا نحكيو على برشا معناها حاجات دي تكنولوجي امباركي اللي لي شينوا تاثروا برشا باللي جابوني في الحكايه تاع الفيابيليتي. صحيح. هذاك علاش هما ماشيين فيغ لا توندونس هذيك. انا باغ اكزومبل عندنا دي زيليمون في الموتوريزاسيون اللي هما من عند بوش سي المون، توربو باغ اكزومبل مع ميتسوبيشي. صحيح. معناها نلقاو دي بواط زاد كيف اللي هما سوا المون سوا جابوني. صحيح. معناها نرجعوا ديما الموضوع عجالي بريدستون. فوالا. اما الحاجه كي نوزا فرابي قبليك كي قلبنا الكهرباء كل شيء مصنوع في الصين. صحيت. من الباتري للعجالي للبوش بيدها مصنوعه في الصين. كل شيء حتى من التوربو مصنوع غاديك. الموتور بطبيعه الامر اون كولابوراسيون مع جينيرال موتورز. معناها دي موتوريزاسيون اللي نلقاوهم على دي موديل بيسكو سايك تركب جينيرال موتورز غاديك دونك تم كولابوراسيون بيناتهم. الموتور هنا نحكيو على 1.5 فيه 160 شوفو دين سي دوتش انستيتيوت فور نورمينغ. دونك هذيك مش مع ديناميك برشا عباد. صار مش ديناميك انا في بالي دين. دين سي دي سي دوتش انستيتيوت اوف نورمينغ. مش حسن ديناميك معناها. لا معناها بالنورم الالمانيه كيفاش تحط معناها دونك هنا 160 شوفو قلت. وكيما حكيت انت صبري على المونسيون تالي 20 تي هنا اوني سور ان سور ان كوبل دو نتاع 250 نيوتن متر. وي. اي والريبونس نتاعو شنو الحاجه البلوز امبورطونت كوم شيفر ا روتونير؟ 160 شوفو ولا هما 162 بالضبط. 1320 كيلو. ايوه ماهيش ثقيله. دو 0 à 100 اعطي استيماسيون 8 خير شوي اقل من 8 7 ونص زيد نقص 6 ونص 7 اللي هو فريمون معناتها بدينا نقربوا البيرفورمانس تاع بتيت سبورتيف. علاش؟ على خاطر البوا عنده دخل كبير. شاسي. صحيح. اي سورتو نعاود نرجع لها البواط. راهو كي تبدا عندك 160 شوفو وبواطه خايبه راك ما تنجم تخرج منهم حتى شيء. كان تعمل 12 سكوند تتسمى به. On a vraiment une boîte de vitesse très réactive. Surtout les palettes. On a cherché les palettes. نجربوها اكسليراسيون. بارك الله. المتابعين يستناو فيك عندهم 3 سنين و4 سنين باش تعملهم الفاز هذي. فازي. فريناج باهي فريناج. وقفت كومبليتمون. برا ترى نعاودو. شنو باش نعاودو مرة أخرى 0 لا مو 0 نزاكسيليراسيون. بتيت اكسليراسيون. نشوفوا خاطر مهم برشا مثلا تو في الخروج ساعات تبدا في رومبون وكل شيء تجيك لوبورتونيتي باش تخرج لازم تخرج. صحيح. دونك هي تجاوب ولا ما تجاوبش. راهو الاكسليراسيون سي ان جاج دو سيكوريتي. برشا عباد يسخبوا اكسليراسيون راهو باش توري روحك ولا باش تفزعك بالكامل. لا هما لا راهو كي يحصلك يقدر كاميون ولا لازمك تدوبل في وقت ظريف. صحيح. وقتها لا بويسونس ايت امبورطونت. فوالا. والرياكتيفيتي تاع البواط نرجعوا لها هي بيدا. هنا الدوبل امبراياج كتكنولوجيا في حد ذاته يعطيك هالحكايه هذيا انه ثم فيسع الباساج وانت تولي ما عادش تخاف. صحيت. ماهوش معبر كما قلت بالحق باش يوري روحه. مش يوري روحك وما تنساش زاد ان بون فريناج زاد سي امبورطون معناتها باش تجري ومن بعد ما تنجقاش كيفاش تقف شيء ما عملنا. لازم زاد عندك ان بون فريناج باش تنجم معناتها تقف في وقت قصير. والبواطه كيف زاد تعاون هوني بالفرا موتور
توجور امبورطون. هوني الانتيليجونس نتاعها تظهر بالحق. صحيح. هنا بطبيعه الامر نحكيو على السيكوريتي كما قلنا قبل في الانتيريور. عندنا لي زيرباك لاتيرو ريدو وفرونتو، وبطبيعه الامر فيها لو اس بي لا بي اس. معناها بالحق هنا وكما قلت مره اخرى على التران اريير ملتي بغا اللي هو باش يعطينا لا ستابيليتي سورتو في الدورات في لي فيراج. احنا كيساتنا في تونس ماهوش طياره برشا، دونك ساعات نستحق كيس اما ارتب برشا ولا مكسر برشا ولا ما نعرفش شنو، دونك ساعه واحد يلزموا يركحها. اما كوميم نرجع للبوان اللي حكيتو انت تاع لو كوتي المان، انك تحس روحك في ان كوكون. صحيح. معناها العلو نتاع البارتي هنا معناها السنتور دو كيس، سنتور دو كيس يعطيك اللي انت تحس روحك لا قدر الله كان تاكل ضربه، معناها تحس اللي الطوله هي اللي باش تاكلها اكثر منه. فهمت؟ وفما ان ترافاي اكوستيك صار معناتها مانيش نسمع في حد شيء من الحس برا. معناتها اوني فريمون ايزولي. بورتون مانيش حاطين راديو، مانيش نسمع في حد شيء من الحس برا. فريمون ان سونوريزاسيون اكسبسيونيل. سوف في لي زاكسيليراسيون يظهر شويه وعندك البغوي تاع الغولاج اللي هو يتسمع شوي، اما سينو تزمير وكل ما تسمعوش. لا مش نسمع في حد شيء فريمون. حتى اليوم فما شويه ريح ماناش نحسوا في حتى افي ايروديناميك، افي نتاع ايروديناميك تاع ريح في اللاتيرال. وهذا مهم برشا بالحق. باهي نخيروها على السيفيك ولا سؤال ديريكت هكا، سؤال ديريكت. لا احنا خويا هنا تو ماك تعرف افرونتمون ديريكت، هي كونكورونت نتاعها. اي هوندا سيفيك كونكورونت نتاعها. ماتنون لا سيفيك كوميم سي اون ريفيرونس دو موان في الامريك دو نور، الامريك اون جينيرال. معناتها باش تجي ديريكت تقول لي باهي سكودا اوكتافيان تحب تفكرها بلاصتها فيسا صعيب. اموان كو للعباد اللي يحبوا لا بوات دوبل امبراياج اللي هي تري رياكتيف. خاطر سيفيك سي ان اوتر كولتور اخرى، تكنولوجي اخرى. سي في تي اكس سي في تي هو اللي فيها اكزاكتومون مع موتوريزاسيون. فما ديزاين فما شكون الديزاين هذايا يظهر له معناتها بلو مودرن ولا بلوز اوروبيان بيتيتر كو لا سيفيك. والاوكتافيا اش قولك فيها مال سكودا اللي هي كونكورونت تاعها زاد. اي موتوريزاسيون تشبه لها برشا، موتوريزاسيون تشبه دوبل امبراياج. يقعد peut-être le prix هوني il est plus intéressant. Vraiment le prix je trouve très agressif le prix. بالحق très agressif par rapport à la motorisation, aux performances, au niveau d'équipement et qualité des matériaux. Le prix est compétitif. هنا elle se positionne بكدا surtout l'équipement. تلقى بلاصتها في المارشي تونيزيان، عندها بلاصتها. مالا خليهم يديكوفر البقيه نتاع لي سي نتاعنا، خاطر اليوم 3 بارتي في 3 بارتيات اكستيريور انتيريور. ميرسي صبري، ميرسي بور لانفيتاسيون. ان شاء الله ديما تجيب حدانا، ان شاء الله نجي في كهرباء زاد ماهيش انجليز. اي بيان سور. لا احنا الرحمه لا من 20 مليون حتى اللي يقدر يتحب انت. فما كهرباء 20 مليون. يا كيو شريك كيو. باهي خويا باهي. اما صاي جربناها. تفوتها تحب نعاودوها ما عندها مشكله خويا. فهمت؟ هما بالنسبه للكراهب هذوكم جوست باش نعمل بارونتيز في الاخر بكل قبل ما نوفيو انه الكراهب ان شاء الله باش نعملوا لهم ديزيسي بعد مده. معناها ناخذوا حاجه في اللوكازيون عبد كاسب كهرباء بعد 4-5 سنين ونشوفوها كيفاش ولات، باش نحكيو على مشاكلها بالحق. خاطر الكهرباء كيف بداو جدد فيابيليتي صحيح، ديسبونيبيليتي دي بيس دو ريشانج، ونشوفوا الاكسبيريونس تاع العبد هذاك مع الكهرباء هذيك، حتى نحكيو حتى في لونتروتيان العادي. باسكو تلقى الفلتروات، تلقى لا كوروا ديستريبيسيون، تلقى لي بوجي، هذاك المهم انديبوندامون من لي بيس الاخرين لا قدر الله في حاله تاع ديزاكسيدون. فهمت؟ وهذا هو المهم. خاطر في ليزيسي جدد نعاود نقول انه راهو ليزيسي جدد ما نجموش نحكيو فيهم على الفيابيليتي كان بطريقه تيوريك. صحيح هكا ولا؟ صحيح. فوالا دونك نخليهم يشوفوا زوز حاجات، النوت اللي باش نعطيوها للكهرباء اون تيرم كيما تعرفوا في الاخر بكل، ونقولوا لهم احنا الى اللقاء. ابيانتو في دوتر ان شاء الله. باي باي.